السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتحياتي لكل متابعيني حول العالم. طبعا يا اخوان، الكلب نايك من German Shepherd Black، من النوع الضخم ضخم، اجريه خمال زي القوقازي، جثته كبيرة. اقعد اقعد نايك، اقعد اقعد. ايوه، الكلب ضخم. كيف الكلب كيف كلب الكلب الصيني، ال German الصيني اللي هجنوه، شبيه للصيني، بس هذا عادي، ضخم جدا الكلب. يعني لو تشوفوا انت على الطبيعة غير عن التصوير. هذا الكلب اذا متذكرين زمان جبناه، كان معه مرض جرب منتشر وجسمه كله، لكن احنا عالجناه، واعطونا اياه يعني الجماعة ببلاش هيك، بدهم اياه بس مقابل نعالجه، وعالجناه تمام. لكن احنا لازم نهجن منه، بس ما في عندنا وقت وما في عندنا انثى مناسبة نهجن منه، لانه الكلب ضخم عملاق. فانا بدي اشوف شباب اذا بدهم يهجنوا منه، عندهم اناثي بخليهم يهجنوا منه، بخسارة عليه زريته ما طلعش منها. نايك تعال، إلنا بجوز من يوم ما جبناه وعالجناه ما اشتغلناش عليه. اقعد نايك اقعد، لانه مش فاضيين. نايك تعال، نايك وقف، خذ لك، اقعد اقعد، خذ لك هالمكافأة محلاها. يلا شوف شوف، جربها، شوف المكافآت هاي ماسك، بدوش اياها، ما عجبتوش. نايك يلا. طبعا هاي المكافآت تيجي على شكل عظمة، هاي مكافآت نستعملها، تيجي هيك، هاي سكن العظم بتروح البكيت هذول. وهاي برضه بتيجي مكافآت، في كلاب بحبوها، في لا، إذا ما حبها الكلب انسى الموضوع. هاي مكافآت، منها بيجي العظم، هات التركيز الثاني هذا اللي هون فوق. وهاي المكافآت بيجي بالشكل هذا، شايفين كيف؟ بس النقانق القطع انا بفضلها دائما احسن. امسك، تعال مايك، خذ مايك جنبي، تعال جنبي جنبي مايك، جنب جنبي، تعال تعال، وقف، اقعد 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 اقعد. امسك. تعال نايك، قلنا بس 4 اشهر ما صرناش. نايك يلا نايك، وقف، اقعد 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 اقعد، شاطر، يلا اطلع اطلع، بس اقعد بس اقعد اقعد اقعد. ايوه، شايفين كيف ضخم الكلب؟ ايديه ولو انه ضخم وشي، بس في عنده شوية لياقة. تعال يلا نايك، يلا اطلع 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 اطلع، يلا نايك، خذ يا محمود، طلع وخذوا غاد، طلعوا نطوا، روح يلا امشي، خليها على جنبك الثاني، يلا كله اطلع اطلع اطلع، اجري اطلع اطلع، نط، ايوه كمان مرة. يلا كله اطلع اطلع اطلع، احكي، نط، وحش كمان مرة، خليه خليه يلين له 4 اشهر ولا اشي. يلا يلا نايك، اطلع اطلع، تعال. اهجم اهجم، تعال خليه يهجم على الشجرة. اهجم نايك، اهجم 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 اهجم. شوف شايفين الكسحة كيف بتبين، خليه يلعب هيك. خليه يلعب، صور. اهجم نايك، نايك. اجي. اطلع. تعال مايك فوق مايك، يلا تعال خذ، يلا خذ خذ المكافأة. ايوه صورني هيك جنبه، اقعد. ايوه هيك، خليه يطلع عليها بس اسمه. ايوه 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 ايوه. صورت هيك؟ وش المكافأة؟ ايوه اطلع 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 مايك، اطلع اطلع. ايوه كمان مرة، يلا خليه يطلع كله، اطلع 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 كله، اطلع اطلع اطلع. يلا كله اطلع اطلع اطلع. تعال من هون واسرع من عندي، تعال اقعد، علي صوتك، اقعد اقعد. ايوه يلا طلع، هو وقفه فوق، كله اطلع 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 اطلع، وقفه وقفه. ايوه كله اقعد اقعد، شد شد، اقعد كمان مرة، اقعد. ايوه هيك ممتاز، خذ اعطيها. طعمية. بكلها بكلها خلص ما حبهاش هاي. طيب خذ اعطيه هاي. هاي حبة. كيلو انزل خليه يسمعك شو بتحكي. وقف كله، اقعد اقعد اقعد، علي صوتك، اقعد. ايوه اطلعوا يلا روح، اطلع اطلع بس بس. طب يلا كمل معلش، عيد اطلعوا قعدوا فوق. يلا اطلع اطلع، قعدوا، اقعد اقعد. ايوه استنى شوي. خذ طعميها هاي. يلا محمود انا بدي تصير تدرب لي كلاب، بدك تتعلم. طعميه. اطلع اطلع اطلع، انزل كرسي هان، اطلع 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 اطلع، مايك مايك اطلع امشي. ايوه خليه هيك امشي، ادفع شوي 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 شوي، ادفع ارجع. ايوه يلا ادفع شوي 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 شوي. ارجع كمان، ادفع. بس. يلا طلعوا كمان مرة، كله اطلع. يلا اطلع اطلع مايك اطلع اطلع، امشي فيه. اسحب هيك، خليه يمشي على جبتين. ايوه يلا، ايوه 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 امشي، ايوه ايوه هيك، ايوه. كله اطلع اطلع اطلع، كله اطلع. كمان مرة ارجع، هات الكرسي. اطلع اطلع كله اطلع. اطلع. يلا امشي. ايوه على الجبتين. ايوه. لف وارجع. نزله. يلا بكفيه اليوم خلص. وحش نايك. الكلب حرام ما نطلعش من زريته ضخامته حرام. بس فيش انثى، بدنا انثى ضخمة زيه.